السلام عليكم، اهلا وسهلا. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير ويوصلكم هذا الفيديو ديالي في احسن الاحوال يا ربي. كي دايرين البنات؟ اش كتعاودوا؟ ايوا والله الا البنات لا رمضان مشى في حالاته، سيدنا رمضان مشى. والله ما سخينا به. انا بعدا ما سخيتش برمضان، والله ما سخيت به. راه ما كتكون فيه شوية ديال تماره، راكم عارفين كتكون فيه شوية ديال تماره وشوية ديال السهير، ولكن والله الا البنات لا ما سخيناش به. ومرحبا بكم البنات في هذا الفيديو وفي هذا الروتين ديال هذا النهار. اش غادي نقول لكم، بزاف ديال البنات اللي كيكتبوا لي في commentaire وحشنا الروتينات، وحشنا الروتينات. ما بقيت كنشارك معكم مؤخرا غير الوصفات، يعني غير الوصفات هكايا ديال الكوزينة ديال الفطور. يعني بزاف ديال البنات اللي قال لك توحشنا الروتينات، وها انتم اخواتاتي، وها انتم قولي على خاطركم، باغيين ليا تماره، ها هي تماره. لا على داكشي باش كنت كنشارك معكم غير الوصفات. يعني كنت كنجي بحال هكا من الخدمة، يعني ما غاديش يصلح ليا كيفاش كيف ما قلت لكم البنات، يعني كنكون خدامه كنجي من الخدمة ما كيصلحش ليا كيفاش نشارك معكم الروتين وفي نفس الوقت عاد ندخل الكوزينة. يعني صافي كنشارك معكم غير الوصفات، كنشارك معكم هكا غير الفطور ديالنا وصافي. على داكشي باش ما بقيتش كنشارك معكم الروتينات في رمضان. يعني رمضان ما كانش كيبقى ليا الوقت باش ندير بحال هكا روتين وعاد نولي عاوتاني ندخل الكوزينة، ما كيبقاش ليا الوقت. المهم هذا النهار كنصور لكم، كانت 27 في رمضان، 27 في رمضان. انا كنت اليوم ما خداماش وغادي نجمع غير الدار، عندي شي حاجة ديال الفطور وعندي الحوت هكا مشرمله ودايره في الثلاجة باش غير غنقليه، باش غادي نخرجوا نمشيو نكسيو الدراري انا وراجلي. اش غالي حدايا، غادي نخرجوا نكسيو الدراري. صافي غير جمعت الدار وطرفت هكا الكوزينة شوية، وكان عندي الصابون درته في الماكينة تصبن، وكان عندي عاوتاني تصبين في السطح، طلعت جبته طويته صافي. باش غادي نخرجوا نمشيو نكسيو هكا الدراري، نشريو لهم شي حاجة ضروري، راكم عارفين يعني الكسوة ديال العيد ضروري مع الدراري، يعني الدراري مع بعضياتهم ضروري خاصهم يتكساو. انا ريال البنات راه ملي كنكون كنمونطي كيكون غالي حدايا، غالي المشاغب ما كيخلينيش، ما كنبقاش عاقلة حتى شنو كنت كنقول. راه طلع فوق الطبلة ثاني مشيت هبطت وراه ما شاء الله وصافي، زعما ما شاء الله. وصحابكم كيصبح ناعس وكيصبح فايق على بونبير السبت والحد، كنبغي بحال هكا غير نصبح شوية ناعسه وتقول ما كيخلينيش كاع نصبح ناعسه. راه ما شاء الله وصافي، زعما اللي عندها التربية الله يحسن ليها العوان مع رمضان والتربية والشقه، ايه والله يرزقنا العوين وصافي. كيف ما قلت لكم البنات غادي نخرجوا اليوم نكسيو دراري، نشوفوا لهم هكا شي حاجة ديال هكا شي حاجة، والله ما عرفت ما ناخذ لهم، واش ناخذ لهم داكشي ديال الصيف، واش ناخذ لهم داكشي ديال البرد، هذا الجو هذا والله ما عارفه شنو ناخذ لهم، واش ناخذ لهم بحال هكا سروال وتريكوات، ولا ناخذ لهم شورطات والتيشورطات. والله الا بقيت كيف ما قلت لكم البنات بقيت حايره شنو ناخذ لهم، واش ناخذ لهم شورطات وتيشورطات، ولا ناخذ لهم سراول وتريكوات، والله الا ما عرفت. بحال الجو مرة كيكون الحال سخون، مرة تيكون البرد، ما عرفت ما ناخذ لهم. المهم قلت نمشي ندور هكا ونشوف، وديك الساعة نشوف شنو يعني شنو كاين، باش ناخذ لهم سراول وتريكوات، ولا ناخذ لهم تيشورطات ولا. وكنتمنى والله حتى نتوما تخليو لي اقتراح ديالكم هكا في الكومونتيرات شنو ناخذ لهم، واش ناخذ لهم شورطات وتيشورطات ولا ناخذ لهم سراول. ايوا صافي كيف ما شفتوا. المهم دوزت غير شوية هكا على الدار، مسحت التلفازه. عرفتوا كي كيدير غالي التلفازه، كيدير الطابله ديال الماكلة ما شاء الله عليه، كيدير الطابله ديال الماكلة كيجرها مع الطابله ديال الماكلة عندها الروايد كيجرها، وكيدير الكريسي ديالو، واحد الكريسي صغير شاريه له باش كيجلس عليه، كيديرو كيتعلى عليه وكيطلع فوق الطابله وكيطلع التلفازه، كيبقى يشد في التلفازه، عرفتي كاملة مطبعة هكا كاملة طبعها بايديه. صافي حتى هي دوزت عليها شوية، او هاد المبخره حتى هي مشيت نمسحها لقيتها عامرة غبرة، حيدتها مشيت غسلتها ودوزت عليها الطاجيره هادي. وكيف ما قلت لكم الغزالات ديالي، صافي دوزت هكا شوية ديال الغبرة، راكم عارفين مع رمضان مع ما كنديروش هكا داك التخمال الكبير. المهم غير شوية شوية. وداك البيت الماكلة راني سستو مزيان مع كان فيه الفراتت، وكناكلو فيه مع الدراري ومع الخبز الفراتت. صافي تا هو دوزت عليه مزيان وسستو قاديتو صافي، ومسحت شوية ديال الغبرة. ايوا صافي باش غادي ندوز نخوي الماكينة. راني دايرة الماكينة هنا كتصبن، و déjà عندي واحد جوج دورات في السطح، يعني جوج دورات ديال الماكينة كنت نشرتهم البارح، ومع اليوم كندير لكم اليوم كانوا مشاو للحمام، مشى راجلي وولدي مشاو للحمام. ايوا صافي راكم عارفين ملي كيمشيو للحمام كيجيبوا بزاف ديال الحوايج. صافي درتهم يتصبنوا باش ما كيتنجمعش عليا، وباش ما كيتراكبش عليا هكا داك الصابون مع الطويان هكا. انا كنتغلب صراحة في الطويان، ما عنديش الناس بزاف مع الطويان. صافي هكا قلت نديرهم يتصبنوا، ومع اليوم ما عنديش شي حاجة كثيرة ديال الفطور. ايوا صافي قلت نحيد عليا دوك الحوايج نديرهم في الماكينة نطلع نشرهم. ايوا صافي هنا كيف ما كتشوفوا راني ضربت حكه وهرده مزيان للدار. راني غير قطعت هنا التصوير معاكم، مع كان غالي نفاق من النعاس. ايوا كان كيطيح ليا التليفون، صافي قطعت التصوير ومشيت ضربت ليه حكه وهرده ديال بصح، بساني كروا وجافيل ديال بصح، ضربت ليه هرده يعني حكه مزيان الدار، ودرت هكا يعني بالقناس مزيان وصافي، وحكيت الطواليط اعزكم الله. ايوا صافي هنا الماكينة راه كانت سالات ليا، وغادي نطلع ننشر الحوايج كيف ما قلت لكم، وغادي نهبط عاوتاني عندي الحوايج. وراه ما كيساليش الصابون، والله البنات ما كيسالي. انا بعدا كنهضر على نفسي، ما كيساليش ليا الصابون، ما كيساليش ليا الماكينة، ما كتسكتش يعني تقريبا نقولي يوميا او لا بالاقل نهار نهار لا كنصبن جوج دورات ثلاثة. مع غالي تبارك الله ما شاء الله هكايا الحويجات ديالو، يعني مع ولاد دابا كياكل يعني كيجلخ حالته. ايوا هكا الصابون باش كيتنجمع. اما بالنسبة للدراري الصغار كيتجمعوا لهم الحوايج بزاف، راكم عارفين مع الدراري الصغار كيتجمعوا الحوايج. ايوا صافي هادشي اللي كاين البنات، وما تنساونيش البنات من اللايكات ديالكم، عافاكم البنات، الله يجعلها لكم في ميزان حسناتكم. يعني ما فيها باس انت كتفرجي في الفيديو، خلي الفيديو مطلوق ووركي على ال like، وركي على ديك البسيمه، ديري ليا ال like وديري ليا commentaire يعني بحال قلوبكم. واللي باقي ما اشتركش في القناة يشترك. بطبيعة الحال هذا فضلا وليس امرا، ماشي كنامركم ولا يعني فضلا منكم. وكنقول لكم شكرا بزاف بزاف على الدعم ديالكم القناة، شكرا لكم بزاف بزاف. ايوا صافي كيف ما قلت لكم، والله الا كنكون كنمونطي تلفت اشنو بغيت نقول لكم. قولوا لي البنات واش درتوا شي حلوة للعيد؟ راني حطيت لكم فيديو ديال الفقاس وفيديو ديال ريشبوند. يعني صراحة انا درت غير شوية ديال ريشبوند ودرت شوية ديال الفقاس هكا، ما درتش يعني شي حلوة كثيرة بزاف. يعني راكم عارفين غير كاينه غير انا وليداتي، يعني ما كيجي عندي حد، ما كنمشي انا عند حد. صافي درت هكايا غير راكم عارفين الدراري الصغار خصكم ضروري ديروا ليهم الجو ديال العواشر في الدار وصافي. ايوا صافي دابا حتى الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نشارك معكم الحويجات اللي غنكون خديت. هنا راني كنت ساليت الدار، ساليت كلشي، جمعت كلشي صافي، وخرجنا انا وراجلي مشينا نشوفوا لهم حويجات. وما نقولش لكم شحال ديال الرد الزحام، وانا ما عنديش مع الزحام بزاف. وعرفتي البلاصة اللي مشيتي، اللي مشيت لإلسي وايكيكي لقيتها عامرة، مشيت لكيابي لقيتها عامر، وليت عاوتاني مشيت للقيصريه لقيتها عامرة، وانا ما عنديش مع الزحام. عرفتي البنات راه فيها واحد القاعدة، البلاصة اللي فيها الزحام كنقدر نخليها ونمشي، ما كنقدرش نتزاحم مع عباد الله. والناس تبارك الله ما شاء الله الزحام الزحام الزحام. ايوا صافي المهم حتى الفيديو جاي ان شاء الله وعاد نشارك معكم الحويجات. انا كندير لكم المونتاج، راني كنت خديت الحويجات لولادي حتى الفيديو الجاي وعاد نشارك معكم كل الحويجات ديال الدراري اللي خديت. ايوا هادشي اللي كاين الغزالات ديالي، وما تنساونيش من الدعم ديالكم. القناة باقا صغيرة، محتاجه للدعم ديالكم، وعاد ديما محتاجه للدعم ديالكم. راه بلا بكم ما كتسوى والو القناه. راه اي قناة يا كبيرة يا صغيرة بلا المتتبعين ديالها ما كتسوى والو. ايوا غادي نقول لكم خليتكم على خير، ونتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله، وبسلامه عليكم. وكيف ما قلت لكم البنات، ما تنساونيش من اللايكات. اللايكات كيكونوا عندي قلالين بزاف في الفيديو، يعني ما فيها باس، انت كتفرجي وديري like. وصافي الغزالات ديالي، خليتكم على خير وتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله.